السلام عليكم الإخوان. كاستئناف العمل ديالنا اللي كنقدموه كأجزاء فيديوهات. حنا في لا ديكلاراسيون دائما حنا في لا ديكلاراسيون ديتاي التصريح الجمركي المفصل، وكنا شفنا فورمول لا ديكلاراسيون اون ديتاي، وقلنا على ان هذا الفورمول هذا il contient 41 cases. كنا شفنا لا كاز نيميرو 1 et la case numéro 2. اليوم غادي نستأنفو في لا كاز نيميرو 3. alors la case numéro 3 c'est une case concernant le nombre total des articles. يعني هنا كنعملو le nombre total en chiffres des articles déclarés. le nombre total en chiffres des articles déclarés. وهذا كينطبق على لا ديكلاراسيون ملي كتكون اكسبور يعني 761 على كاس 3 فيه لو نومبر دي زارتيكل. صافي دير هانتينا كتشوف هادي لا ديكلاراسيون فيها ان سول ارتيكل، هو هذا ها النيميرو ديالها نيميرو 1. نيميرو 1 هو هاد لابارتي هذا لارتيكل نومونكلاتور ديالو بلو بوا ديالو بلا فالور ديالو، واش افيك بيمون اولا سون بيمون و لوريجين ديالو اولا لو بيي دوريجين. هاد دو هذا كيبغي يقولنا لو نومبر دو كولي، ماشي لارتيكل الثاني. نورمالمون لارتيكل الثاني الا كان غادي يكون هنايا ها هو في النيميرو دوردر دي زارتيكل، يعني ديك الساعه غيكون هنايا معمر لا ديزينياسيون دو لا مارشانديز، وغادي يكون نومونكلاتور بيان سور عاود ولا فالور و لو بوا و افيك بيمون و لو بيي دوريجين د لارتيكل، حيت يقدر يكون هذا ارتيكل عنده بي دوريجين وهذا عاود الارتيكل عنده كيكون بي دوريجين اخر. الوغ هنايا عاود كنمشيو لامبور كنجبرو على ان لا كاز نيميرو 3 دائما il représente le nombre total des articles. هنا الا لاحظنا على ان لو نومبر دي زارتيكل هنا في فورمول دائما فيها il peut supporter deux articles. alors كيكون عندنا هنايا ان سول نومبر دارتيكل دائما كيكون يقدر يكون اون سول فورمول il contient deux articles ولا واحد. deux articles ولا واحد. الا كانوا هنايا عندنا مثلا 7 لي زارتيكل غادي نعرفوا على ان خصنا 4 لي فورمول. 4 لي فورمول دائما لو نومبر دو فورمول كيكون le double ou la moitié de la moitié ماشي le double la moitié de le nombre des articles. باش ما نزيدوش نطولوا في هاد القضيه نمشيو لا كاز نيميرو 4. لا كاز نيميرو 4 دائما فيها لو كود دو بيرو. لو كود دو بيرو ou va s'effectuer l'opération de dédouanement. ça veut dire هذا chaque bureau douanier عنده ان كود. هاد لا كاز هادي نيميرو 4 وهاد لا كاز نيميرو 4 بحال اللي قلنا سا كونسيرن لامبور اي ليكسبور دائما كتبقى. الوغ شاك بيرو دوانيي اوبيراسيونيل عنده ان كود. بحال دابا طنجة عندها 411، مثلا كازابور عندها 309، اكادير عندها 100. الوغ هنايا دائما هاد لاكاز هاد الكود هذا كيقول لنا لوبيراسيون في غادي تتم، اين ستتم عملية التعشير. هي هادي لاكاز نيميرو 4. لا 4 نيميرو 5 سبقنا هضرنا عليها ملي هضرنا على لو نومبر توتال دي زارتيكل. صافي داير هذا كيكون لو نومبر دي فورمول اللي كتحتويه هاد الديكلاراسيون، حيت الا زدنا لارتيكل 1 2 3 4 5 6 شحال ما زدنا كتزاد معنا لو نومبر دو فورمول. بحال اللي قلنا دائما لو نومبر دو فورمول كيكون لا مواتي دو لو نومبر دي زارتيكل، ولا اما النص ديالو ولا النص ناقص واحد، حيت لو بيري امبير. الوغ اذا رجعنا الكود de numéro 5 قلنا كيكون فيه النومبر دو فورمول هو نومبر توتال فورمول كونستيتيون لا ديكلاراسيون. غنجوزو لا كاز نيميرو 6. لا كاز نيميرو 6 كيكون فيها لو بوا. لو بوا بروت. لو بوا بروت حلاش عندنا حنايا دو تيب دو بوا، كاين لو بوا بروت و لو بوا نت. الوغ لو بوا بروت هو poids total de la marchandise faisant l'objet de la déclaration, emballage compris. Ça veut dire avec l'emballage.
لومبالاج ودخلنا حتى لي باليت. لي باليت حتى هي كتكونستيتي ان اليمون دومبالاج، يعني باليطا وديك لي كيس اللي كيكونوا فوق منا، اما لي كيسون كارطون ولا لي كيسون بوا ولا لي كيسون بلاستيك ولا نامبورت كيل هذا، ولا لي ساكون بلاستيك ولا نامبورت كوا. هاديك لي ساك افيك لي باليت هذاك لو بوا ديالهم الا زدنا على لو بوا فوزون لوبجي دو لا ديكلاراسيون كيعطينا لو بوا توتال بروت او لا لو بوا بروت توتال. وهاد لاكاز هادي نيميرو 6 بحال اللي قلنا كتكون الامبور و الاكسبور. الا لاحظنا هذا اكسبور 95 كيلو ولو بوا د لا مارشون البوا نيت هو 90. صافي دير هاد 5 الكيلو هو لو بوا د لومبالاج اللي كي مكونديسيونيا في هاد لا مارشونديز و الي كونديسيوني لا مارشونديز، يعني اولا فين هي اونبالي هاد لا مارشونديز. الوغ اذا رجعنا لاكاز نيميرو 7 بحال اللي شفنا مع نومبر فورمولير مع لو نومبر دي زارتيكل، هذا سبقنا عاود هضرنا عليه البوا نيت توتال دي مارشونديز اوبجي دو لا ديكلاراسيون. لاكاز نيميرو 8 تقريبا هي بحال لاكاز نيميرو 2، بحال اللي زدنا فصلنا فيها نزيدو نفصلو فيها شويه. لامبورتاتور ملي فيها دو مونسيون امبورتاتور ديستيناتير، ملي كيكون ليكسبيديتور كيكون او كاد لامبور ديكلاراسيون د لامبور كيكون اكسبيديتور كيكون امبورتاتور، وهو اللي كيكون ديك الساعه لو نومبر لو نومبر د لو نون د هاد لامبورتاتور ولا ريزون سوسيال ديالو افيك لادريس ديالو والمسائل ديالو كامله كتكون هادي. ملي كيكون عندنا ديستيناتير هو في الحاله د ليكسبور، ملي كيكون عندنا اكسبيديتور ديستيناتير هو اللي كيكون في ليترونجي، ما كان مونسيونيش ديك الساعه لو نيميرو دو روجيست كوميرس ديالو والسونتر دو روجيست كوميرس ديالو ولا شي حاجه. الوغ قلنا روجيست كوميرس هضرنا عليه ملي كيكون امبورتاتور كيكون النيميرو دو روجيست كوميرس والسونتر دو روجيستر دو كوميرس. الوغ هنايا نزيدو نفصلو شويه. اون كا d'une opération d'importation ou de transit en provenance de l'étranger vers le Maroc, ça veut dire la caution, cette case doit comprendre les indications relatives à l'importateur, l'ism diallo, le registre de commerce diallo. La mention destinataire doit être biffée. يعني ما كيكونش عندنا ديستيناتير كيكون عندنا في الوقت اللي كتكون عندنا اكسبورتاتور. اون كا دون اوبيراسيون ديكسبورتاسيون العكس د هذه ولا ترانزيت ولا لا كاكوسيون cette case doit comprendre les indications relatives au destinataire à l'étranger. La mention importateur doit être biffée. هنايا غادي نمشيو الحاله ملي كتكون ريجيم سسبونسيف يعني اولا لي سيسيون. Lorsqu'il s'agit d'une opération de cession sur un régime économique, cette case doit comprendre les indications relatives au cessionnaire. واخا هضرنا ملي في لاكاز الفوق هضرنا في لاكاز 2 هضرنا على سيدون، هذا سيسيونير، صافي سيدون هو اللي كيعطي، سيسيونير هو اللي كيريسيبسيوني لا مارشونديز. Les mentions importateurs destinataires doivent être biffées et la mention cessionnaire doit être ajoutée. Ça veut dire qu'il y a cessionnaire. هذه لي كاز لي 8 لي كاز اللي هضرنا عليهم. وبحال اللي بينا نوبه اخرى قلنا على ان هاد الروجيست كوميرس هنايا وهاد السونتر هادو خصهم يكونوا تابعين لو ريجيم هو اللي كيتحكم فيهم باش الديكلاراسيون ما تبقاش ثقيله بزاف. بحال نزيدو نعاودوها باش غير كنكرروا، هي ما كايناش، هي دابا الواقع هو هذا، ولكن ما باش نزيدو هذا بحال دابا ملي غيكون عندنا اكسبورتاتور افيك لو نيميرو دو روجيست كوميرس ديالو كلشي، هنايا خصها تكون ديريكتومون ديستيناتير بلا ما تكون هذه مكتوبه امبورتاتور. وهاد الارقام هادو ما خصهمش يكونوا، هادو السونتر وهذا ما خصهمش يكونوا، كيكون عندنا غير لادريس هذا. والعكس عاود ملي كيكون عندنا هذا امبورتاتور خصنا يكون عندنا غير اكسبيديتور بلا ما يكونوا عندنا هاد روجيست كوميرس وهاد الارقام ديالو، وهنا يكون امبورتاتور افيك روجيست كوميرس. في الحاله د السيسيون ملي كيكون عندنا الريجيم 83 او 82 كيكون هنايا السيدون، هنايا بحال اللي قلنا كيكون هاد سيسيونير، هذا
اللي كاين وصلنا لاكاس نيميرو 8. وإلى الفيديو المقبل إن شاء الله، ولا تنسونا من صالح دعائكم، وشكرا على المتابعة، ونسأل الله أن يجعل هذا العمل في ميزان حسناتنا والاستفادة للجميع. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.